بلاتي واحد دقيقة وترى تصفاك باغي تحسبي عليا. السيد الرئيس، السيدات الوزراء، إخواني أخواتي النواب، السيد الوزير، بغينا نطرحو عليكم اليوم واحد المشكل ديال البوطوات ديال الضوء في بعض الجماعات بإقليم الجديدة. هاذ البوطوات السيد الوزير كاينين في إقليم الجديدة، وهاذ البوطوات السيد الوزير كاينين في الجماعات القروية قداموا. هاذ البوطوات السيد الوزير كاينين في الجماعات القروية قدامت وبدات تطيح هاذي 5 سنين، وكتشكل خطورة على الناس وكذلك تسبب في قطع الضوء على السكان في الدواوير، وكنذكر هنا جماعة اولاد عيسى، سيدي العابد، سبت سايس، سيدي محمد اخديم، زاوية سايس، سيدي اسماعيل التابعين بإقليم الجديدة. السيد الوزير، بغيناكم تعطيونا الإجراءات اللي غادي تقوم بها الوزارة باش تصحح هاذ الوضعية بالنسبة لمراقبة هاذ البوطوات وبالنسبة للتجديد، والسلام عليكم. السيد الوزير، اسمح لي بغيت نسولك، واش غنبقاو 5 سنين وسنين وهما طايحين لنا هاد البوطوات تنديروا سؤال في البرلمان ولا؟ الله يجازيك بخير، راه حنا كتبنا الوزارة السابقة، اتصلنا بالهاتف، ما خلينا ما درنا شي حاجة ما كاينه.